قوله بالاهتداء دا خبر ذكر كيكا داوي شو قول بالاهتداء مصدر النصري مصدر دي فيش مبني للمفعول مبني للمفعول مبني للمفعول له مطلب ذاك انا مصدر كده احتمالي كلام كلمه مبني للفاعل لازم كلمه مبني للمفعول لازم بس انا فيش لا مطلب شو قوله شيء اي بأن يهتدى به تدبسي اهتداء وكره شيء بل سو بهدايته حاصل کی او فيش او طلب کی به بدون مبارك سا والجملة صفة وده جملة تقول صفات لقوله دي قول فارج هدى شيء هدى أو يكونان حالين مترادفين أو متداخلين ويحتمل استئناف إذن وقس على هذا ويكونان يبشد عن حالين مترادفين حالين مترادفين مشي حالين مترادفين لا معنى كان فيش شي دو حال راشد ذو الحال واحدنا ذو الحال واحدنا أو متداخلين يبت شيء متداخلين شيء متداخلين مطلب دا كنا فيش في دا غدا دا يو دا غد شيء ما تقول كده دا يو حال شيء دا ذو الحال يتحال كي أيو حال سكي ذو الحال حال كي أبي ديم حال شيء دا حال سنة وقرزي دي بالحال اللي بيرتو وقرزي إنه حالين متداخلين شيء ويحتمل الاستئناف أو احتمال سمري جملة استئنافهم لري إيش أيضا هم دارين مثلا جملة استئنافية هو بالابتدائي حقيقي وقيس على هذا قوله أو قياس كودي وين داق ولا ما تن نورا مع نورا ونورا به الارتداء يليق مع جملة التالية سردغ جملة رستنين كذا يليق نغم دغ سيا وتب صفات يا حالين مترادفين يا حالين متداخلين قوله به الدغراغنا ونورا به الاقتداء يليق نقول ما تقول كده إذا اقتداش لك أنا دا به دا جر مجرور متعلق باقتداء بوري فيليق بوري نه يليق بوري زمن اقتداء زكا زمن اقتداش دا فيش بدون بارا بوري دا زمن سلا يقتك زمن سلا لا يقتدم دون تفرخنا زكا دا زمن كمان لي مثل دا قرا شي من اقتداء بدون بارا بوري دا زمن سلا يقتكنا قوله به متعلق متعلق باقتداء فسبوري اقتداء بوري لا بيليق بورنا يكاش يليق ولبين اقتداءنا زكى زمن اقتداء شرط بدري به عليه السلام ودون بارك بوري انما يليق بدا زمن سلايق لا به دمر سخ لا يقتنك فانه كمال لنا زكى ذا زمن كمال لا له من بارك وحينئذ استراد حينئذ وسغورا كخيلي دا اقتداء غورا متعلق شو كان او به متعلق شو المتعلق معمول يا متعلقه عاملي ده معمول ولا مقدم شو وإذا فرض حسر أو اختصاص ليش ذكر تقديم ما حقه التأخير يفيد الحسر والاختصاص وحينئذ تقديم الزرب أو بدي وقت تقديم الزرب شو ده يقولون لقصد الحسر تفارق قصر هذه حسر هذه فيش فيه أو إشارة والإشارة أو إشارة إلى أن ملته ناسخة لملل السائر الأنبياء في دون مارك ملة شو ده يقولون فيش فيه ده ناسخ تقوله باقي ملتون دفارة ملتون ده أنبياء دفارة فيش فيه وأما التداو بيشوي بيشوي بالأئمة فيقال إنه يقال به حقة أو يقال أحسن ذا بالنسبة إلى سائر الأنبياء عليه السلام ما تقولي وش قول المنتدى شابس منكم أئمة دي أئمة إمامان المذهب الخوان دانان نور إيمان أولياء نداخل مقدار شو كان يجاب ذلك يقول شنا أصل كي باغوب سبلاش ده بشابر بالنبي صلى الله عليه وسلم ذاك أغام باركان شدين هذي معتقدين تابعين دي فيشي هذا أغام باركدين نبان دي إنه باغوب سقدا عين سنة النبي صلى الله عليه وسلم أيوة بس يوجد ده حسر إضافي ده حسر سنة حسر إضافي ده طب ده حسر شو كم ده بالنسبة إلى نور باقي أنبياء يعني بسلام باقي أنبياء السلام ومن اقتداء بالأئمة أو هرش اقتداء أئمة فوردا إنه فيقال لك إنه اقتداء به حقيقة دام فالنبي صلى الله عليه وسلم اقتداء حقيقة أو يقال بس إلى شيء كالحسر إضافي حسر إضافي ده وبالنسبة لسائر الأنبياء عليه السلام والناس الباقي أنبياء عليه السلام قوله على هذه